السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناة رضا عبد السلام. أهلا وسهلا بيكم في كل مكان، ويا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هجاوب على سؤال واستفسار كان اتبعت لي كتير وكنت اتسألته كتير، وهو بخصوص تثبيت الدم وتنقية الدم في الريمبو. هل فعلا في حاجة اسمها تثبيت الدم وتنقية الدم؟ ومعنى تثبيت الدم ايه؟ ولا فعلا مفيش حاجة اسمها تثبيت دم زي ما ناس كتير بتقول ان الريمبو ده تركيبة ومفيش حاجة في التركيبات او معناها تثبيت دم في التركيبات؟ ولو في، يا ترى بتكون خطوات تثبيت الدم ايه وطريقة تثبيت الدم بتكون ازاي؟ ده اللي احنا هنعرفه النهاردة ان شاء الله. بس في البداية يا ريت يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. فيديو النهاردة يا جماعة من الفيديوهات المهمة جدا اللي هيفرق معاكم كتير وهتستفيدوا منه كتير في طريقة انتاجكم للريمبو وفي تطويره، وازاي ان انتوا يكون عندكم ريمبو مميز ومستواه عالي. لازم تركزوا في كل نقطة بتتقال ويهتموا بكل معلومة بتتقال فيه، ولازم تشوفوا الفيديو من أوله لآخره واهتموا بكل التفاصيل وركزوا في كل التفاصيل والمعلومات اللي بتتقال فيه. هيفرق معاكم ياما، هتستفيدوا منه كتير قوي في طريقة إنتاجكم لطيوركم وتطوير طيوركم إن شاء الله. في البداية زي ما احنا كلنا عارفين إن الريمبو بيتكون من 4 أضلاع، بيتكون من 4 طفرات: طفرة مرتبطة بالجنس، وطفرة المتنحية، وطفرة سائدة، وطفرة لونية. الطفرات اللونية وهي درجة من درجات اللون الأزرق، البلو سكاي أو الكوبالت أو الموف. والطفرات السائدة هي الجولدن فيس أو اليولو فيس. والطفرات المتنحية وهي الكلير، والمرتبطة بالجنس وهي الأوبولاين. دول ال4 طفرات اللي بيشاركوا في تركيبة الريمبو، وهما الأضلاع الأساسية عندنا في تركيبة الريمبو. والأساس قبل كل دول وهو اللي أنا ببني عليه هو الكلير وينج. النقطة دي مهمة أوي يا جماعة، يبقى التركيبة كلها أساسها اللي أنا بكون عليه هو الكلير وينج. نيجي بقى للموضوع بتاعنا وهو تثبيت الدم. وفي تثبيت دم ولا مفيش؟ ويعني ايه تثبيت دم؟ هنبدأ الأول بمعنى تثبيت الدم هو ايه، ويعني ايه تثبيت الدم. تثبيت الدم يا جماعة، أنا لو عندي قص ريمبو وبجوزه لبعضه، المفروض كل الإنتاج عندي يكون ريمبوهات. تاني، لو عندي قص ريمبو بجوزه لبعضه، المفروض كل الإنتاج عندي يكون ريمبوهات. لكن للأسف في ناس كتير بتتفاجئ في الإنتاج عندهم إن في طفرات مختلفة ظهرت عندهم في الإنتاج. بيلاقي في إينو ظهر في الإنتاج، بيلاقي في لاسوينج، بيلاقي في ألبينو، بيلاقي في هوريكال ظهر عنده في الإنتاج. ده جه إزاي وجاء منين؟ مع إن الأب ريمبو والأم ريمبو، بس أما بجوزهم لبعض بيظهر عندي في العش زي ما قلنا طفرات زي الهوريكال والإينو واللاسوينج، وممكن طفرات تانية مختلفة. ايه السبب؟ السبب ان طيورك بتكون سبليت للطفرات دي، ان طيورك بتكون شايلة جين الطفرات دي. الطفرات المتنحية اللي بتظهر عندك زي الهوريكال بيكون الاب سبليت والام سبليت هوريكال، اما بجوزهم لبعض بيظهر عندي الهوريكال في الانتاج. او الطفرات المرتبطة بالجنس زي الاينو والالبينو واللاسوينج، هنا بيكون الذكر هو اللي عندك شايل جين الطفرات ديت، بيكون سبليت اينو او سبليت لاسوينج او سبليت البينو، فبيظهر الالبينو او الاينو عندك في الانتاج. يبقى هنا الطيور بتاعتك بتكون سبليت للطفرات دي، ما بيكونش الدم بتاعها قوي في الكلير، بتكون الطفرات ديت ليها سيادة وبتظهر عندك في الانتاج مع الطفرة بتاعتك. زي ما قلنا الاب بيبقى ريمبو والام ريمبو، وبجوزهم بتظهر الطفرات دي. ده معنى تثبيت الدم. انا بقى عايز اما اجوز الطيور بتاعتي لبعضها، يعني لما اجوز الاب
ريمبو والام ريمبو، العش كله يظهر عندي ريمبو، ومش عايز اشوف الطفرات دي عندي في الانتاج ولا انها تظهر عندي. يبقى معنى تثبيت الدم تاني ان انا لما اجوز الريمبو لبعض، ذكر ريمبو والنتايه ريمبو، ان كل العش عندي يبقى ريمبو وما تظهرش عندي الطفرات التانية دي زي الهوريكال وزي اللاسوينج وزي الالبينو. يبقى تاني ده معنى تثبيت الدم كده يا جماعة، ما اشوفش طفرات تانية بتظهر عندي في العش الا الطفرات اللي انا بكون عايزها. يبقى في تثبيت دم، يا جماعة في تثبيت دم، وتثبيت الدم بيكون موجود في كل الطفرات التانية واي تركيبة تانية احنا بنشتغل عليها غير تركيبة الريمبو. يعني مش تثبيت الدم ما بيكونش واقف على الريمبو بس، او ما بيكونش موجود الا في الريمبو بس، لا، بيكون موجود في كل الطفرات التانية وكل التركيبات التانية اللي احنا بنشتغل عليها. نيجي بقى لطريقة تثبيت الدم وازاي ان انا اثبت الدم وانقي الدم في طيوري. زي ما قلنا ان احنا تثبيت الدم وتنقيته ان انا عايز اصفي الجيم او الشريط الوراثي في الطيور بتاعتي، واحاول اقوي جين الكلير فيها واضعف جين الطيور التانية او الطفرات التانية اللي موجودة فيه. وده هيكون عن طريق ان انا اثبت دم الكلير، ان انا ابتدي اجوز كلير في كلير. من هنا ببتدي اقوي الجين بتاع الكلير واضعف الجين بتاع الطفرات التانية، وما خليهاش انها تبتدي تظهر عندي عن طريق كذا عش. وده هيكون ازاي او الطريقة ازاي؟ ركزوا بقى من اول هنا يا جماعة، وركزوا قوي في التفاصيل واهتموا بالكلام اللي انا هقوله قوي. اول حاجة او اول خطوة باخدها في تثبيت الدم ان انا لازم يكون عندي كذا عش شغال عليه، لازم يكون عندي كذا قص اشتغل عليه. ما ينفعش ان انا اعتمد على قص واحد وان انا ابتدي اقوي الدم منه، مش هينفع. لان انا اما اجوز الاخوات بتاعه القص دي لبعضها هتقوي جين الكلير، لكن في نفس الوقت هبتدي اقوي جين الامراض او الامراض اللي كانت موجوده عند الطيور دي، فهتبتدي الامراض دي تظهر عندي بعد كده وما كانتش موجوده عندي. هتتفاجئ ان في امراض ما كانتش موجوده ابتدت تظهر عندك نتيجه جواز الاخوات لكذا عش ورا بعض وكذا عش متتالي. ابتدت تظهر الامراض عندي وابتدت تكون في مشاكل عندي ما كانتش موجوده قبل كده. يبقى انا عشان خاطر اجنب نفسي مشكله زي دي هبتدي يكون عندي على الاقل 3 أصوص شغال عليهم، واذا كان ازيد يكون افضل. هبتدي اشتغل ب3 أصوص، ال3 أصوص دول هيكونوا كلهم كليرات، جوز كلير في كلير. لازم يكون عندي ال3 أصوص كليرات، وابتدي ان انا اختار منهم افضل فروخ تظهر عندي في الانتاج. مواصفات الفروخ اللي هتظهر عندي دي هتكون: نمرة 1 في الحجم، هنقي افضل احجام فيهم. نمرة 2 هنقي افضل درجات الوان فيهم. نمرة 3 هنقي افضل مستوى للكلير فيهم. نمرة 4 افضل مستوى في الجولدن فيهم. وزي ما اتفقنا قبل كده ان انت تشتغل على الجولدنات يكون افضل من اليولو فيس. حاول تشتغل على الجولدن افضل، حاول تشتغل على الكليرات، تنقي كل ما كان العلامات ممسوحة في جناح الطائر كل ما كان مستوى الكلير بتاعك افضل. نيجي بقى لل3 أصوص اللي انا شغال عليهم. حاول تخلي ال3 أصوص دول ب3 درجات الوان اللي احنا بننتج منهم. يبقى عندك بلو سكاي، عندك كوبالت، عندك موف. لازم تنوع، ما توقفش عند درجة لون واحدة وتقول دي اللي انا هشتغل عليها، دي اغمق درجة، دي اللي الناس كلها طالباها. لا، اشتغل على ال3 الوان ونوع في ال3 الوان، ونقي افضل درجة لون في ال3 الوان وابتدي طور منها وابتدي اشتغل بيها. نرجع بقى للموضوع بتاعنا. اما نلاقي افضل فروخ من ال3 أصوص ونجوزهم لبعض لازم تكون الفروخ دي كلها كلير. يبقى انا هجوز كلير في كلير. هنا بعد كذا عش وكذا جيل ابتديت اقوي الجين بتاع الكلير عندي قوي واثبته اكتر، واضعف جين الطفرات التانية عندي في الشريط الوراثي وفي الجينات بتاعه الطيور بتاعتي. اقوي الجولدن ان انا ابتدي انقي الجولدنات اللي بتكون موجودة عندي واشتغل على الجولدن الدبل فاكتور. يبقى انا هنا هجوز كلير مع كلير وجولدن دبل فاكتور مع جولدن دبل فاكتور كده. يبقى انا ابتديت اثبت التركيبة عندي وابتدي اقوي درجات الالوان اللي فيها
وابتدي اقوي مستوى الجولدن بتاعها. اما انقي افضل طيور وابتدي اجوزهم لبعض من الثلاث اسوس، كده انا اتجنبت نمرة 1 ظهور الامراض عندي، نمرة 2 ابتديت ارفع مستوى الطيور بتاعتي وانقي الدم بتاعهم وثبت الدم ان انا بقوي الجين بتاع الكلير على حساب الطفرات التانية اللي كانت موجودة. وزي ما قلنا بعد كذا جيل وكذا عش من الجوازات ديت بإذن الله هتلاقي العش كله يظهر عندك ريمبوهات، العش كله بالكامل هيكون كلير، العش بالكامل هيكون جولدن دبل فاكتور، مش هتلاقي فيه طفرات تانية تظهر زي اللي احنا ذكرناها زي الهوريكال والاينو والالبينو. دول مش هيظهروا عندك بإذن الله، مش هيظهر عندك امراض زي لو انت اعتمدت على قص واحد ان انت تشتغل عليه وتطور فيه. دي يا جماعة نقط مهمة قوي لازم تخلوا بالكم منها، وهو ده تثبيت الدم ان احنا قلنا انا عايز العش كله يظهر عندي كلير. دي كانت نهاية الفيديو بتاعنا، يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومة وتستفيدوا بيها. يا ريت يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.